أمضينا نصوص التي تجعل هيئة الاستثمار لاجونس دانفستيسمون هي المقرر الوحيد للاستثمار. هو أن اليوم رأس المال الوطني 85% منه بين أيدي الخواص، ولكن مع الأسف المال المتداول في الميدان الاقتصادي والتجاري والتبادلي هو لحد الآن ما يقارب 92% مال عام. نتمنى إن شاء الله عن قريب باش القطاع الخاص الوطني والأجنبي والروسي صديق يعني يبادروا بفتح بنوك خاصة لهم حتى يصبح الاقتصاد خاص حقيقي. لأن تداركا لما فاتنا من وقت وما فاتنا من فرص. للمزيد من التفاصيل حول استثمار وتبادل استثماري مع أصدقائنا ومع إفريقيا ومع البحر الأبيض المتوسط. أعطيني حقي، أعطيني حقي. ولذا فحاليا فيه ما يقارب 1450 مشروع صناعي في قيد الإنجاز، وأتمنى أن يكون أكثر، لأن لمدة طويلة الجزائر كانت تعتمد فقط على المحروقات. أعطيني حقي، أعطيني حقي. واليوم تقرر من خلال السياسة الجديدة للجزائر أن نتحرر نهائيا من المحروقات. تبقى المحروقات مورد مالي يعني نستعين به في التنمية، ولكن مش الأساس. وعلى هذا الأساس لسنة 2021 بدينا في العملية هذه، وقررنا أن الصادرات الجزائرية ستكون في مستوى 7 ملايير دولار آنذاك. أعطيني حقي، أعطيني حقي. قد يبدو الرقم قليل أو ضعيف، ولكن بالنسبة للماضي فهو معجزة. هاودوا بك تاع الأوروب، هاودوا بك خاوتنا تاع الغربة أو كرتي ولا مليحة شويشاشيات متولاتوا ولا ما تولاتوش، أو كلاهم قلوبه كلاهم قلبه ما جابوكم من التروارات. لأن في الماضي منذ 30 أو 40 سنة لا تتجاوز الجزائر مداخل تفوق 1,700 مليار 800 مليون دولار خارج المحروقات. في سنة 2022 وصلنا إلى ما يقارب رقم 7 ملايير، ونطمح في هذه السنة هذه سنة 2023 إلى 13 مليار دولار، وتكون العجلة قد انطلقت.